فخامة السلطان سليمان المعظم دستور. ألكساندرا نط في هون، بدي الأرض تلمع. لو بتعرف بس كيف رح انتقم منك يا سلطان الزفت. اسكتي هلأ بيسمعوا. السلطان ما دخلوا بشي. كيف ما دخلوا؟ مين دخلوا لكان؟ جوعانة كتير أصلاً، كل البنات ميتين من الجوع، بس كله بسببك. ما كان صدفة لما شفتها هداك اليوم، من وقت يلي شافتني وهي غارت مني. هي خايفة يطير جوزها من إيدها وتطلع برا وأنا أخده منها، بس بتعرفي رح أخده منها. لا تجني ألكساندرا، هذا السلطان وهي مرته. المرة ملكة، ملكة وفوقها شي عندها صبي منه. وشو يعني هالحكي؟ بجيب له ولد. قومي معي لشوف. بس أنا ساويت شغلي كله. روحي على الحمام ونطفي لي حالك، المسا رح تروحي لعند فخامة السلطان. حيكون حمامك على الفاضي. عن جد مسكينة، معقول يترك ناهي الدوران ويتطلع فيكي؟ لا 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 لا